تتربص 8 دول جذورها في أوروبا وتحاول قطعها عبر تنفيذ حملة مداهمات واعتقالات واسعة. ندرانجيتا مجموعة إيطالية إجرامية وقع معظم أعضائها في قبضة الشرطة الأوروبية من خلال عملية أمنية واسعة النطاق. في ألمانيا اتخذت الشرطة في العديد من الولايات الفيدرالية إجراءات ضد أعضاء المافيا عبر تنفيذ عدد من أوامر القبض بمشاركة أكثر من 1000 ضابط. أما في إيطاليا أصدرت محكمة أكثر من 100 أمر اعتقال بناء على طلب المدعي العام لمكافحة المافيا بمشاركة 1400 ضابط شرطة. بلجيكا انضمت أيضا إلى الحملة الأمنية حيث كانت هناك 25 مداهمة للشرطة وتم اعتقال 13 شخصا بينهم 6 على الأقل مطلوبون بموجب أوامر اعتقال أوروبية أصدرتها إيطاليا. هناك أيضا سلطات أمنية أخرى من فرنسا والبرتغال وإسبانيا إلى جانب سلوفينيا ورومانيا نفذوا في الوقت نفسه تدابير ضد المافيا. تنفيذ الإجراء يتم من قبل فريق تحقيق مشترك يضم اليوروبول الوكالة المسؤولة عن حفظ الأمن في أوروبا واليوروجست المختصة في مجال القضايا الجنائية. ندرانجيتا تعد واحدة من أقوى منظمات المافيا في العالم وموطنها الأصلي منطقة كالابريا. تنشط منذ فترة طويلة على الصعيد الدولي خارج حدود إيطاليا. تسيطر هذه المجموعة الإجرامية على تجارة المخدرات الدولية ولكنها تكسب أموالها أيضا من تجارة الأسلحة وغسيل الأموال والفساد. محاولات نزع نواة المافيا في أوروبا بدأت باعتقال السلطات الإيطالية لزعيم المافيا الإيطالي ماتو ميسينا دينارو المطلوب بعد 30 عاما من فراره من قبضة العدالة.